يا غياث عند كل قرة ويا ماضي عند كل شدة ويا مجيب عند كل دعوة ويا مونس عند كل واشة ويا رجائي حين تنقطع حيلتي يا غياث يا غياث يا غياث قاضي شاهد جرم مانا در خدار ما گناہگار تو آمر سخار کو پاری محبت کر گئے جرم بے اندازہ بے حد کر گئے مغفرت دار امید لطف ذات خود پر مودعی لا تقلتو اللهم طهر صدورنا ونقر قلوبنا اللهم انا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وراحة عند السفرات اللهم انا نسألك فضلك ورحمتك وعنايتك وكرمك ولطفك انك على كل شيء قدير اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.